انت من تنام بالليل مرتاح؟ نومك مرتاح؟ تحلم كوابيس؟ انت مرتاح بحياتك احمد؟ يا نزار. اي. انت دخلت معاميقي. يلا تفضل. فاني اي. لما انام بالليل. نعم. بس احكي صدق لو شقه؟ لا صدق والله، صدقا. صدق. صدقا. اكو بعض من يقول انه يوصل لمرحلة معينة، سواء انهم مشهورين او ناس بالسلطة، جاي احكي صدق ترى ها. اي والله. انه ياخذون منومات حتى ينامون. لا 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 لا، احلامهم مو طبيعية. لا بابا، انا ما اخذ منومات، تدري ليش؟ لان انا اصلا اظل قاعد الى ان اوصل مرحلة من الانهيار الجسدي بحيث جسمي يتوسل بي بشرفك قوم نام، فقوم انام. فما اوصل ابد هاي المرحلة يعني. ما اتذكر شو وقت تاخذ مرة، يعني شو وقت اخذت منومات اصلا. وانا عندي مشكلة، انا مدمن مال video games. طيب. فاظل لي وقت متاخر العب video games. ايش تتمنى اليوم على الصعيد الشخصي؟ هذا سؤال مفاجئ، رجعتني على وجهي، اصبر لي شوي. بعدني انا بال video game. ايش تتمنى؟ شنو على الصعيد الشخصي؟ يعني على الصعيد الشخصي، مو احمد بشير الاعلامي، لا، الانسان البسيط، شو تتمنى؟ ها يعني انا كاحمد؟ انا تقريبا اغلب اللي اتمناه الحمد لله موجود كاحمد يعني. كل اللي تتمناه موجود. اغلب. يا بزنقين طلع هذا متوفر له كل شيء شباب. لا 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 لا، هاي واحد عم يدخل لك شيء احلم بيه للناس، الناس تشوفك يعني انت محقق كل احلامك. ها؟ هاي للنسوان من اول، مو للزلم. اوفر. ليش عادي والله؟ لا للنسوان هذه. اقول لك انت هيك شيء كل اللي تحلم بيه محقق كل احلامك. يعني لا طبعا من الناحية المادية لا، بعدنا بالبداية.